مساء الخير عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. النهارده الجزء الثاني من القصات للشعر القصير للبنات اللي رايحه الجامعه. هنعمل مع بعضينا حاجات خفيفه تقدري تعمليها لنفسك، تقدري تعمليها لبنتك. واللي ما شافش الجزء الاولاني هسيبه لكم هنا في اللينك بتاعه علشان تشوفيه من الاول، ويا رب يعجبكم. بس قبل ما نروح نبتدي ما تنسيش تعملي لايك وشير وسبسكرايب، وكمان فعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا بينا.